يا ساتر يا رب، يا لطيف الطف بينا يا رب. ايه ده؟ السيسي التهم العريش واخد 823 فدان من ارضها. الله يكون في عون اهل العريش. قلبنا معاكم، قلبنا معاكم يا عريش. ارض العريش خدها رئيس الدوله، خدها رئيس الدوله. ليه تاخدها ليه يا سيسي؟ خدتها ليه؟ علشان يطور المطار اللي هو بتاعنا كمصريين؟ امال في ايه يا جدع؟ هو مين اللي قال المعلومه دي؟ مين اللي قال المعلومه دي؟ هاتولي الكلب اللي قال المعلومه. كناريا هضربك بالبرطوش زي البرص. ده ايه ام الاداء الحمضي بتاعك ده يا كناريا؟ بتقول ان السيسي ارض العريش التهامها من مين يا روح امك؟ طب التهامها من مين يا كتف امك؟ التهامها من مين يا ابن المرأة الوزة؟ ده العدو عينه عليها ليل نهار، وبيقولوا ان تعمير سينا اخطر عليه من النووي. تقوم انت تضحك عليا انا وتقول لي السيسي التهامها؟ يعني انت كمصري، ده لو اعتبرناك مصري على اساس ان البطاقة بتاعتك لسه سارية، تطلع تعترض؟ انت طور هايج يالا. هاتوا واحده تكلمه في السيكو سيكو، ده ما بيفهمش غير في السيكو سيكو. ما تعقل الكلمه قبل ما تقولها. اقطع دراعي اقسم بالله اذا ما كان محمد ناصر كناريا ده بياخد فياجرا قبل ما يطلع الحلقه. انت طور هايج يالا. ايه الاداء الاوفر اللي انت فيه؟ التهامها زي ما انت كده بتلتهم فرايسك يا متوحش يا شقي. احمدي ربنا ان انا ببوسك في بقك. لا انا اللي احمد ربنا ان انا ببوسك في بقك، بس انا بقك ده عايز يتاكل. يا ملتهم البق انت، يا ملتهم قلوب العذارى. ده انت مش ملتهم بس، انت ملتهب. الكناريا ملتهبه. حط على ليتك حته تلجه يمكن تهدى. بس انت حلك عندي يا كناريا، والله العظيم بتكلم بجد، عشان تبقى جزره وقطمها كناريا. ناديلي يا ابن ام محمود الدايه. يا ام المطهر. بس لا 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 لا، خلاص هنخلي ام محمود الدايه تلتهمك وبالمره لسانك مع ان شكلك ملتهم من زمان. فبذمتك يا كناريا ده اداء؟ ده العدو نفسه بيتكسف يتكلم بالبجاحه دي. زعلان ان في مطار دولي هيتبني على ارض العريش، زعلان ان في حياه في سينا واقتصاد وسد فراغ استراتيجي. وجع في استراتيجك. ده احنا كلنا كمصريين بنحلم بالموضوع ده من ايام مينا موحد القطرين. بص يا فنان، المايسترو اللي بيحرككم زي العرايس الماريونيت من ورا الستار، واللي مسخنكم الايام دي وهيجين الايام دي يا طور يا هايج علشان موضوع 25 يناير. قول له انت فاكر ان احنا لسه موجودين في 2011 ولا ايه؟ فاكر ان احنا هنلبس في الحيط تاني ولا ايه؟ لا يا حبيبي، ده احنا خلاص اتفرزنا. تعالوا بقى نراجع الفيلم القديم كده اللي اتعرض علينا، علشان اللي بيحاول يفكر ان هو يسخن الناس دلوقتي يفتكر النهايه كانت ايه. لولا 25 يناير ما كانش الفيلم ده كله اتعرض اصلا. اول لقطه في الفيلم يناير جابت الاخوان للحكم، ودي كانت لقمه تصبيره. تاني لقطه الاخوان بذكائهم الخارق طبعا والذي ليس له حدود جابوا وزير دفاع بنكهه الثوره، قالوا ده بتاعنا وطيب. تالت لقطه الكبر والغرور خدهم فكشفوا عن وشهم الحقيقي، وشهم اللي يقطع الخميره من البيت. وبانوا على اصلهم بانوا، وجاء عزيز مصر للحكم. ولولا اللفه دي كلها ما كانش الشعب المصري فرز الغالي من الرخيص. لولا يناير ما كنتش هتعرف ان البرادعي مش ضمير الثوره ولا حاجه، ولا شباب الثوره كله نقي، ولا كنت هتعرف ان حمدين ناصري في الطراوه، ولا ان اسماء بتحب سوكه، ولا ان الاخوان مسلمين. كانت عمليه فرز الهي علشان تكشف الكل ونتعلم الدرس. فانا يا كنت يا بنت حلويات بطالب الضابط ماهر بتاع الموساد اللي مشغل العيال دي، بقول له بلاش بخل سعادتك بقى، بلاش بخل واصرف على الاداء شويه سعادتك. السيناريو مكشوف والحبكه ضعيفه، اضعف من فتله في قميص دايب سعادتك، والكومبارس بتوع سعادتك باين عليهم الارتباك، وجايين يسخنوا الناس بتوعنا سعادتك الشعب المصري كله علشان موضوع 25 يناير في تعمير سينا. ولا تحب سعادتك ابعت لهم ناس تعلمهم الاداء اللي صح؟ ابعت لك ناس على الفرازه وعلى كيفك، هبعت لك ولاد ابو اسماعيل. سبح يا عم الموساد. اختاروا موضوع يدخل العقل. يعني انت عايزنا نسيب سينا فاضيه؟ عايز الكيان ياخدها مثلا يعني يفرشوا الملايات بتاعتهم ويقعدوا ياكلوا رنجه وفسيخ ويجيبوا بصل ويدشوه؟ دي ما بقتش اجنده، دي بقت عزومه مرار طافح. الناس دي بس مش فاتحه نفسها، ده هيضيعوكم معاهم يا خواجات يا اللي مشغلينهم. خلاصه الكلام عشان بس الدبان الكتير اللي بيتلم على المصريين ده، يناير ما كانتش ثوره، دي كانت مصفى نزل منها الطين وبني المعدن. واللي فاكر انه هيهد طريق او يعطل مطار بكلام حمضان من كناريا الطور الهيجان يبقى لسه معرفش المصريين في 2026 بقوا بيفهموها وهي طايره. يا ريت بقى تروحوا تتدربوا في استديوهات تانية بقى غير دي، لان اللوكيشن ده بقى خطر عليكم قوي. تشرب تاني؟ طب اتكيفت ولا لسه؟
ادي لي يا ابن ام محمود الدايه. دمه المطهر قلبي 7 مرات 8 مرات. طيريها له، شيروها له.